يا رب يجعل يومكم مليان خير وسعادة. معاكم هناء من مطبخي لبيوتكم. هنعمل وصفة سهلة ولذيذة وتفتح النفس وتفرح القلب. هنعمل مافن بالجبنات كده، حلوة قوي، هيعجبكم، والطريقة ما فيهاش اي مشكلة وسهلة وبسيطة. الاول حطينا كوب لبن، معلش التصوير بعيد شوية بس انا اهو، وفي النهاية هوريكم. كوب لبن، وحطيت نص كوباية زيت. بصوا المقادير اهي، كل المقادير قدامكم، وانا بحط حاجه حاجه هقول لكم عليها. دي نص كوبايه سكر، يبقى احنا حطينا كوب لبن ونص كوبايه زيت ونص كوبايه سكر وكوبايه زبادي. تمام، كوبايه متوسطه يعني. ومعانا بيضتين بدرجه حراره الغرفه. طبعا احنا ايه، مش هنحط فانيليا، فهنحط خل. منه هيخلي العجينة هشة، ومنه هي يعني يضيع ريحة الزفارة. حطينا بقى ايه، ذرة ملح كده صغيرة، ما تكتروش عشان هنحط جبنات، وذرة فلفل برضو صغيرة. تمام، واديني حطيت اهوت معلقة الخل، ونقلب كل المكونات دهيت مع بعض. لازم المكونات السايلة تتضرب الاول كده مع بعض شوية عشان البيض يفك. وبعد كده هوت هوريكم هنحط ايه، بس اضربوها كده شوية، لا بنحتاج فوم ولا اي حاجة، هي بس البيض يفك. هنا معانا 4 كوبايات دقيق. هنضرب برضو ايه حطيت انا دلوقتي ال4 كوبايات دي، حطيت عليهم معلقة بيكنج باودر، ما تكتروش اكتر من كده، هو عشان ما تفرش من القوارب وتطلع بره. اهي بصوا بنقلب كده هوت. انا هلاقيها يعني العجينة تقيلة شوية، فهحط برضو ايه نص كوباية لبن، بس المقطع دوت تقريبا ما تصورش. فهنا يبقى احنا خدنا كده كوباية ونص لبن. بصوا بضربها الاقيها ايه متماسكة. حطيت كده نص كوباية لبن اهو، بس اهي. بصوا بقلبها اهو عشان العجينة تفك، مش عايزينها سايحة قوي، بس ايه تبقى لا منها تخينة ولا منها سايلة، او في الوسط كده هو. وبعد ما نفكها خالص، معانا بقى جبنة ديت من غير ملح، اللي هي الملح الخفيف الدومتي. عندكم بقى انتوا جبنة قريش حطوا، بتبقى حلوة قوي، مش بتبان الجبنة القريش في المافن. يعني اي امكانيات عندكم حطوا. عندنا شرايح لانشون قطعتها كده صغير، برضو حطيتها. ويا ريت يكون اللانشون اللي هو المدخن عشان بيدي طعم حلو في المافن. عندنا جبنة تركي برضو حطيتها، وزيتون اسود وزيتون اخضر، ونسيب حبة منه عشان نحطهم فوق الوش. بصوا اهو. وده جبنة موتزاريلا برضو نحط منها شوية ونسيب حبة عشان هنحطها في الاخر برضو بعد ما نحطهم في القوارب اهو. ونسيب برضو حبة، انا بوريكم اهي بقى. بصوا كلها كده هو نقلبها بقى مع بعضها. بصوا لغاية بقى المكونات كلها ما تندمج. وبعد كده هنجيب الصواني بتاعتنا ونحطهم بقى فيها. الطريقة حلوة، ولا سندوتشات ولا حاجة. دي بقى فيها الجبنات، فيها الزيتون، فيها كل حاجة، وحلوة قوي للطلبة ياخدوها معايا. ممكن تاخدوها في الشغل كده هو، بتبقى حلوة جدا. هنا بقى جبت الصواني بتاعت الكب كيك وحطيت فيها الورق كده هو. وهنحط بقى ايه، هحطهم، ممكن تحطوها بدل المعلقه وتحطوا الدنيا، لا حطوها لو عندكم السكوب بتاع الايس كريم دوت، يبقى افضل ان انتوا تحطوه بالسكوب. تبقى كده هوت. بصوا في كل واحده كده زي البوله كده هوت تحطوها كوره كده هوت، تروحوا حاطينها اهي. ما كتروش اكتر من كده عشان هي هتخمر وما تفرش بره الصواني. خلي بالكم، يا دوبك واحدة، يا دوبك على القد. هنحط بعد كده الزيتون فوق الوش، وبعد كده نحط عليها الجبنة الموتزاريلا. يا سلام، هتبقى جميلة جدا. وخلي بالكم ان هي ما بتغيبش في الفرن، يعني بكتيره 10 دقايق وكده هو. وبرضو عايزة اقول لكم معلومة، ان انتوا اول ما تطلعوها
ما مش هتعرفوا تطلعوها من الورق بتاع الكب كيك. ليه بقى؟ عشان هي العجينة مليانة جبنات، حاطين جبنة موتزاريلا وجبنة بيضة وجبنة تركي او شيدر، فالجبنات كلها هتبقى لازقه. تسيبوا بقى الكب كيك كده، الكب كده هو يهدى شويه ساعتين 3، وبعد كده طلعوها منها، هتلاقوها تطلع معاكم بسهوله. انا بقول لكم عشان ما تعملوهاش وتلاقوها لازقه، ما تطلعوهاش وهي سخنه خالص، يعني ما تفتحوهاش وهي سخنه، سيبوها كده لما تبرد هتلاقوها فصلت عن الورقه على طول. بصوا المنظر جميل قوي وحلو قوي. بصوا لما طلعت بقى، يعني الريحة بتاعتها جميلة جدا، طعمها ولا أحلى، طرية وتنفع الأطفال معاهم وكده. هو حلوة قوي، جربوها. بصوا شكلها جميل ازاي، يعني في منتهى الجمال. يا ريت تجربوا الطريقة، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة. مع السلامة.